الحاجة التانية لازم تقول لنا الوقف ده عاوز العائد بتاعه يصرف على ايه. انا عامل الوقف ده يصرف على سقي الماء، انا عامل الوقف ده يصرف على بناء المساجد، انا عامل الوقف ده يصرف على حفر الابار، انا عامل الوقف ده يصرف على الايتام، انا عامل الوقف ده يصرف على كل المصاريف الاداريه اللي عندكم في المؤسسه علشان تفضل المؤسسه شغاله. انا عاوز الوقف ده يصرف على اوجه خير كتير اشترط علينا وتبرع معانا ووقف معانا نخله.